السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من الأسئلة الشائعة التي يطرحها الهواة وهي الوقت المحدد لشراء الطيور لتدريبها أو للتفريخ منها. هناك حالتان في هذه الحالة، وهي الرغبة التي يحتاجها المربي. الحالة الأولى عندما يرغب المربي في شراء فراخ صغيرة لتأكيلها يدويا أو لتدريبها. في هذه الحالة يجب على المربي أن يشتري الفرخ في الوقت المناسب. كما نعلم أن موسم التفريخ يبدأ من الشهر التاسع أي سبتمبر إلى نهاية الشهر الخامس ماي. في هذه الفترة يمكن شراء الفراخ لتأكيلها يدويا أو لتدريبها. لكن إذا قمت بشراء الفراخ من شهر يونيو إلى الشهر التاسع من السنة فهذه الفترة فترة راحة، لذلك يتوقف التفريخ. فعندما تشتري فراخ في هذا الموسم تكون درجة الحرارة مرتفعة، فتكون الأزواج لا تقوم بتأكيل فراخها بشكل جيد، أي فقط تعتمد على الماء بنسبة كبيرة في التأكيل. لذلك تكون مناعة الفراخ منخفضة مقارنة مع الفراخ التي يتم إنتاجها في موسم التفريخ، أي من الشهر العاشر من السنة إلى الشهر الخامس من السنة. لذلك يظل الوقت المناسب لشراء الفراخ لتأكيلها يدويا أو لتدريبها في هذه الفترة، أي في موسم التفريخ. غير هذا فأنت سوف يمكن أن تواجه مشاكل بالنسبة للتأكيل اليدوي، ويمكن أن تموت الفراخ لديك. لكن أحسن فترة لشراء الفراخ لتأكيلها يدويا وهي من الشهر الرابع من السنة، أي من شهر أبريل إلى الشهر الخامس، لأنه في هذه الفترة تبدأ درجة الحرارة بالارتفاع، لذلك لن تكون بحاجة ملحة لتدفئة الطيور لأن الجو سيكون دافئا. الحالة الثانية وهي رغبة المربي لتفريخ الطيور. في هذه الفترة يجب تجهيز الطيور قبل تفريخهم، لذلك يجب شراؤهم قبل بدء موسم التفريخ. لذلك أحسن فترة لشراء الطيور للتفريخ منها لرغبة التفريخ منها وهو شهر 8 أي شهر أغسطس. في هذا الشهر نشتري الزوج، نقوم بتثبيت قفصهم في مكان واحد، نقوم بتجهيزهم وأيضا نستعد للتفريخ منهم. لذلك يظل شهر أغسطس أحسن شهر لشراء الطيور وتجهيزها، أحسن تجهيز للتفريخ الناجح وللتقليل من المشاكل. لكن بالنسبة للأزواج فلا مشكلة في ذلك، لأن الأزواج توجد بأعداد كبيرة في الأسواق، لكن تظل هذه الفترة أحسن فترة لتجهيزهم للتفريخ وللتفريخ منهم طوال الموسم.